السلام عليكم اخوتي، لاباس بخير؟ كلشي بخير. اليوم اخوتي كنت غنمشي عند الفراخ، كنتناول نمشي عندو نشري عشا البيروش الفراخ ديالي. كنت غنمشي نشري معشا. فاش كنت غادي اخوتي لقيت هاد البوليزه، لقيتها اخوتي على كوزينه. قلت اخوتي تسالاو منا اخوتي وبغاو يلوحوها. قلت لهم بلاتي انا غنمشي نشري عشا وناخد هادي غنصايب بها عشا اخوتي. كنت اول مره اخوتي غتفرجوا في هذا الفيديو ديروا لايك او ابوني. خوتي هاد العشا اللي غنصايبو غتكون عشا ساهله ما صعيبه ما والو. غنشدو هاد البوليزه خوتي، غتلقاو اخوتي عند مالينجافيل والتيت غبصيوهم عليها غيخليوها ليكم. نشدو اخوتي موس، ها هو موس غنقطعوها من هنا اخوتي. هانتوما من هاد البوانيت هادي غنقطعوها بسم الله. ديروا هاد البوليزه راه ملقيتوهاش تقدروا ديروا بوليزه عاديه ديال الماء، اي بوليزه اخوتي بعدا. هانتوما اخوتي هذا غنقادوها حنا بعدا، نحيدو لها هادشي، نحيدوها بعدا اخواتي شويه، نقصو من هادي هكاك اخوتي شويه صاير في التقطاع، حيت الموس تا قطعت بالموس غيجعول. اللهم اخوتي الا بغيتو نصيحه قطعو بالمقص، يكون عندكم شي مقص قطعو بيه. واخا كاك الموس كيعوج ماشي مشكل راه نقادو. ها هو اخوتي جبت المقص، هذا هو اللي غيقاد ليا البوليزه. هاكا هانتوما اخوتي هاهي قادات. الطرف تا هو اخوتي مع اللوحوس هذا غيبقى، هذا هي القب ديالها اللي غدارك العش نقادوها حتى هي. نتوما سكتو صدعتونا، نتوما سكتو جبتو ماشي الفيديو بغيتو تصدعونا. هاهي حاولوا نقادوها مع هادي. نقول الحلقه ترجعوها صغيره، نقطعو هذا الخيط من الجناب هكا شويه باش تدخل لينا العشا. هكا هانتوما خوتي قولوا لي دابا علاش قطعت هذه من الجناب باش تدخل ليا في هذه. ها قادوهم هانتوما خوتي كل ما قطعناش من هذوك الجناب ما تدخلش لينا في هذه. قادوها ساهله العشا تصايبوها خوتي. انا شريت شي 3 العشاش 30 درهم خوتي راه ودرتهم للفراخ. دابا جبت واحد الجويجه خوتي باغي كنت غنشري عشا وفكرت في هاد المشاريع خوتي، وغتجيبو سكوتش هاي بحال هادي. تقولوش لي السكوتش ما عندكمش اخوتي، السكوتش ما كاين والو. غنضحك معاكم اخوتي، يمكن لكم ديروا اي حاجه من بعد تدوروا عليها. هانتوما الا بغيتو باش تصايبوها خوتي تسبغوها ولا ديروا لها شي زواقات باش تزينوا العشا باش تكون زوينه. بغيتو تخليوها بحال هكا تخليوه. هانتوما خوتي خاصنا نديرو لها شي حفره هنا باش تدخل النتوه باش يدخل العش. هاهي كنفكر واش ندير لها حفره هنا ولا هنا على حساب القفز. دابا انا عندي القفز كبير كيبان لي غنديرها هنا خوتي، غنديرها هنا
نولو نديرو شي حفرة خوتي بحال هكا. هانتوما خوتي بعد ما درنا لها حفرة درنا العشا باش تدخل الفرخ يدخل. يمكن لكم اخوتي حتى اللي حيت ما فيها والو اخوتي من الداخل، يمكن لكم ديروا فيها النجارة ديروا فيها مزيان اخوتي، يمكن لكم ديروها فيها هكا اخوتي. وغنشدو دابا خاصنا نديرو لها شي لعيبات انه فاش تعلق شي مسامار ولا شي حاجه باش نعلقوها على القفز هكا اخوتي. حنا غنديرو هادو باش نتقارن دابا. خوتي حق نسيت، يمكن لكم ديروا سكوتش هنايا في هاد البلايصات هادو جناب باش الفراخ ميتجرحش ويجري. حيت انا خوتي تقادات ليا سكوتش هانتوما هاكا غط تقادات ليا، يمكن لكم نتوما تطوروا عليه السكوتش. المهم اخوتي نديروا لهادو مسامر. هانتوما خوتي هو ماشي عشا، هانتوما بلاصه ديك 10 دراهم غتمشي تخسر عليها. هانتوما خوتي هذيك السكوتش اللي مكانتش عندكم سيروا شروها ب2 دراهم ولا 3. كلشي عنده سكوتش. هانتوما خوتي هادي العشا. لا بغيتو بحال هكا كاين اللي يقول لك خاص باب من نطلو على الفراخ، تقدر دير شي بويه من هنايا صافي، دير شي سليكن باش تسد عليه صافي اخوتي. وهانتوما العشا. الا بغيتونا ديرو النجارة اخوتي متنساوش على هاد البلايصه ديرو لها سكوتش باش الفرخ ميتجرحش. معايا اخوتي نعلقها في القفز.